ليس كل ابتعاد تخلي أو غدر، فهناك ابتعاد راحة وعزلة من الضغوطات، وهناك ابتعاد لأننا أسرفنا في الحضور فأصبح باهتا في عيون الآخرين، وهناك ابتعاد لأننا استهلكنا طاقتنا مع الكثيرين دون فائدة، وهناك ابتعاد عن القيل والقال والظنون، وهناك ابتعاد لأننا خذلنا من أشخاص كان لنا فيهم ثقة واطمئنان، وهناك ابتعاد لتجنب كل ما يؤذي، وهناك ابتعاد لأننا شعرنا ببرودة مشاعرهم وكنا نظن أننا لن نهون، فتعلمنا أن بعض دروس الحياة قاسية جدا نستوعبها بعد أن نكون قد خسرنا الجزء الأجمل والأهم من حياتنا. فالعزلة ليست كما يظن البعض، بل هي راحة من غيبة، وفرار من نميمة، ودرء من سقطات اللسان، ورحمات من القيل والقال.